السلام عليكم ومرحبا بجميع المتابعين الكرام مع فيديو جديد على هذا الحساب ديالكم ولا هذه القناة اللي كتابعوني فيها وكتخليو لي فيها ميساجات زوينين، كتخليو لي فيها des j'aime وتتبارطاجي وبشحال بزاف ديال كل مرة كنلقى الناس كيتزادوا كيتابوناو عندي. يعني شكرا لكم جميعا ومرحبا بكم في هذه القناة ولا هذا الحساب. اذا هادشي بالنسبة للناس الزوينين اللي كيدخلوا باش يستافدوا، والا ما لقاش شي فائدة راه كيخرج وصافي ما كاين حتى مشكل. كاين واحد النوعية اخرى ديال الناس كيدخل كينزل التعاليق كيقول، نجاوب النوعية الاولى بعدا اللي كتقول لك راه كتعاود نفس الهضرة. هذيك شحال من مرة قلتها في الفيديوهات ديالي ان هذا الموضوع هذا كل مرة الناس كيدخلوا ليه، يعني حيت نهضروا على مثلا السجل الاجتماعي الموحد، راه في هذه اللحظة دابا اللي كندوي فيها في هذا الفيديو هذا راه الناس كيدخلوا كيتسجلوا. يعني الناس كاين الناس اللي ما عارفينش هذه المعلومات. الا كنتي انت مثلا كتعرف هذه المعلومة هذه ومسجل مثلا في السجل الاجتماعي عام هذا ولا 6 شهور ولا في شهر 12 وانت هذا الشيء هذا راه معروف عندك، راه كاينين الناس اللي ما عارفينوش. وجميع الفيديوهات ديالي اللي كندير راه كنديروا انطلاقا من التعليقات اللي كيجيوني ولا الميساجات اللي كيجيوني في الخاص في المنصات كاملين، كناخذهم وكنشوف الاغلبية ديال الناس اش بغاو وكنهضر عليه. يعني كاين واحد الموضوع مثلا اللي داز عليه عام ولكن بزاف ديال الناس سولوني عليه ولا غير 3 ديال الناس، ولا راه كندخل وكندير وكنزيدو في الفيديو. يعني اش بغيت نقول في هذا الشيء هذا، يعني راه ماشي الهضرة اللي كتعاود ولا انا كنعاود الهضرة، ولكن راه الاسئلة اللي كتعاود ولا التعليقات ديال الناس اللي كتعاود، ولا يعني الناس اللي التحقوا جديد. يعني كاين اللي يلاه تسجل دابا مثلا حنا في شهر 6، كاين اللي يلاه تسجل في السجل الاجتماعي الموحد ما كيعرف حتى شي حاجة، بغى التحيين ديال المؤشر، خايف لا السجل الاجتماعي يتسد، donc انت خاصك تدخل وتقول ليه لا راه السجل الاجتماعي غادي يبقى مفتوح. بغى يدير تحيين المؤشر ديالو، كاين اللي كتعاونو كيفاش يدير التحيين ديال المؤشر ديالو باش يهبط ليه، كاين اللي كتشرح ليه مثلا AMO شنو الفرق ما بين AMO تضامن، شنو هو AMO الشامل، شنو هو AMO ديال العمال غير الاجراء. يعني معلومات بالنسبة ليه هو جديد. كاينين الناس بزاف ديال الناس، راه الناس كيتفرجوا فيا دابا، راه كاين اللي كيتفرج فيا دابا عامين ولا 3 سنين تيعرفوا هذا الشيء هذا. يعني فين ما كتكون شي حاجة جديدة كاين اللي كيواكب معايا من الاول، كيدخل وكيواكب معايا. هذا بالنسبة لي هادشي هذا تيتعتبر قديم ولا هضره كتعاود، ولكن راه خاص يعرف بان راه كاين واحد اخر اللي هاد الهضرة بالنسبة لي راه جديدة. اذا راه الفيديوهات ديالي كاملهم راه كنديرهم انطلاقا من التعليقات ولا انطلاقا من الميساجات اللي كيجيوني في الخاص. وشي واحد باش يقول لي راه كتعاود الهضرة، راه الموضوع ديال هذا الدعم هذا ولا ديال المؤشر والسجل الاجتماعي الموحد، هادشي كامل راه موضوع اللي هو كل نهار كيتعاود عند ناس جداد. كاين ناس جداد اللي كيدخلوا وخاصك تشرح لهم. اذا الا كنتي انت كتعرف هاد المعلومات هادو، عندك حاجة وحده، اما كتزيد الفيديو لقدام الا بغيتي تشوف شي حاجة اخرى، لان الفيديو ديالي انا ما كنهضرش فيه على حاجة وحده، راه كنقدر نهضر فيه مثلا على 5 الحوايج، 4، 6، كل مرة شحال من موضوع كنهضر عليه في الفيديو ديالي. اذا انت مثلا الى ديك الوقت او ديك المدة اللي كنهضر فيها على واحد الموضوع اللي انت كتعرفو ما معنيكش، اما كتزيد الفيديو لقدام وتشوف اش كنقول في الفيديوهات زعما في الدقائق الاخرى اللي غادي يجيو من الفيديو، ولا كتخرج يعني انت الفيديو ما تيعنيكش، ربما تقدر تخرج. اما باش تنزل التعليقات وتقول لي راه كتعاود نفس الهضرة، ما فهمتش واش دوك الناس اللي كيدخلوا جداد ما من حقهمش هما يعرفوا. صافي انت تتعرف انت داكشي، صافي ما خصنيش انا نعاودو لواحد اخر، ما عرفتش علاش. المهم راه الفيديوهات ديالي راه كتكون بناء على التعليقات ديال الناس، بناء على الميساجات اللي كيجيوني في الخاص. اذا هادشي هذا او هذه هي النقطة الاولى اللي بغيت ندوي عليها في هذا الفيديو، لان بزاف ديال الناس كيدخلوا كيقول كتعاود نفس الهضرة، ما فهمتش. المهم وشحال من مرة قلت انا هذه الهضرة، تقريبا كل مرة في الشهر خاصني نتذكر بها بان راه الهضرة كنعاودها، لان كاينين ناس جداد اللي يدخلوا وما تيعرفوش هذا الشيء هذا. النوعية الاخرى ديال الناس كيقولوا لك بان راه داكشي اللي كاين في العنوان ولا اللي كاين في الصورة ماشي هو اللي كاين في الموضوع ديال الفيديو. هذه راه ما يمكنش انا نديرها بتاتا. داكشي كامل اللي كنكتب في العنوان اللي على الفيديو او اللي كنكتب في ديك ال miniature، يعني ديك التصويره، ديك الصورة اللي كتكون مرافقة للفيديو، هذاك الشيء داكشي اللي كيكون تما هو اللي كيكون الموضوع ديال الفيديو. الفيديو كيكون فيه بزاف كما قلت لكم، تيكون فيه بزاف ديال المواضيع، راه كنهضر على 5 6 بزاف ديال الحوايج كنطرق لهم في la vidéo ديالي. ولكن اش كناخذ انا اللي كنحط في العنوان ولا اللي كنحط في الصورة هو الموضوع المهم، يعني الموضوع المهم في داك la vidéo هو اللي كنحط. يعني انت الا تفرجتي في 3 دقائق الاولى وما لقيتيش داك الموضوع اللي كاين في الصورة ولا كاين في العنوان، راه ما تيعنيش ان راه كاين في الدقيقة 5 ولا في الدقيقة 6. اذا خاصك تكمل الفيديو حتى الاخر عاد حكم، ولا تبقى تنقز الفيديو، يعني بقى تزيد فيه بشوية بشوية حتى تطيح في داك الموضوع ديالك. اذا اي موضوع. او اي عنوان كاين في la vidéo راه هو اللي غادي تلقى لداخل الفيديو، راه ضروري ما غادي تلقاه. كنهضر مثلا على السجل الاجتماعي، المؤشر غتلقى في الفيديو المؤشر، ضروري ما غادي تلقاه. كنهضر مثلا على هذيك المنحة ديال العيد الكبير وديك الاشاعة اللي كدور، راه ضروري ما تلقاها في الفيديو. كنهضر مثلا على الدفعة ديال شهر 6، راه ضروري ما تلقاها في الفيديو. اذا اي موضوع كان كاين في العنوان راه غتلقاه في الفيديو. اذا انت غير خاصك تكمل الفيديو حتى الاخر، وحتى انت الا جاك الملال مثلا، جاك داكشي اللي كنقول ممل، وصلتي الدقيقة 2 ومليتي، يمكن لك تخرج صافي. ماشي بالضرورة غادي تكتب واحد التعليق لتحت، لانك انت ما كملتيش الفيديو اصلا، ما عارفش انت كاع شنو كاين في الفيديو، ما كملتيش حتى الدقيقة 10 ولا الدقيقة 11 ولا شو شحال في الفيديو، وغادي تجي تقول راه ما كاينش هذا العنوان هذا، ولا راه كذبتي على الناس ولا راه. اذا اي حاجة كاينه في العنوان راه كتلقاها لداخل ديال الفيديو. هادشي راه ما يمكنش ندير، ما يمكنش. المهم هادشي هذا راه ما يمكنش نديرو. شحال وانا حل هاد القناة هادي ولا هاد الحساب هذا وكندير فيديوهات، عمرني درت هاد القضية هادي. داكشي اللي كاين في الفيديو، وحتى لا حتى دوك سميتو دوك الخوارزميات ديال باش كيخدم اليوتيوب، الا كذبتي مثلا العنوان ماشي هو اللي كاين في الفيديو، راه الفيديو ديالك تيطيحوا، يعني ما كيطلعش للناس، وراه هادي معروفة هادي. donc داكشي اللي كاين في العنوان ديما خاصنا اي صانع محتوى داكشي اللي كيدير، اللي بغات تنجح ليه مثلا القناة ديالو، راه داكشي اللي كيدير في العنوان ديال الفيديو ولا في الصورة ديك ال miniature ديال الفيديو، راه هي اللي كتكون كموضوع لداخل في الفيديو الموضوع. اذا هادشي بالنسبة للناس اللي كيدخلوا عندي وكيقولوا هاد الهضره. المهم انا بغيت ندير هاد النقطة هادي توضيحيه الناس باش يفهموا علاش كنعاود نفس الهضرة في الفيديوهات مثلا، ولا علاش ما كيلقاوش مثلا داكشي اللي كاين في العنوان ما كيلقاش في الفيديو في ديك اللحظه، في الاول في الفيديو يقدر يلقاه في الوسط ولا في الاخر. دابا غادي ننتقلوا للدعم الاجتماعي المباشر. الدعم الاجتماعي المباشر مع الناس كيسولوا بزاف، الناس مساكن يعني محتاجين المعلومات في هذا الموضوع حد جديد، كيمشيو كيسولوا. كاين الناس اللي كيسبوهم، تيقول لهم مثلا واش بغيتو تسعى ولا بغيتو كذا ولا نوض خدام ولا نوض، وكنلقى فيديوهات كيبارطاجيو هاد الهضره، كنلقى في groupات في الفيسبوك يقول بحال هاد الهضرة هادي، وهادشي راه حشومه هادشي يكون، لان هادي ماشي سعايه، هذا راه حق اي مواطن عطاتو ليه الدوله، هذا حق، هذا وحق قليل. راه حنا كنقولوا شي حاجة اكثر من هذا الشيء هذا. اذا هذا راه حق ديال اي مواطن. الدولة عندها الضرائب ديالها، عندها مداخيل ديالها، عندها واحد المواطن او الناس مواطنين من فئة هشه، الدولة خرجت لهم هاد الفلوس هادو كتعاونهم بهم. وحتى هذوك الناس مثلا اللي كتقول لهم نوض خدم، راه كاين العمال غير الاجراء، عمال غير الاجراء يعني خدام عند راسو، خياط ولا مثلا خراز ولا في شي غرفه، عنده المؤشر قل من 974 والدولة عطاتو الدعم. يعني ها هو خدام على راسو والدولة ما قالتهاش ليه، ما قالتليش الدولة سير خدم على راسك، عطاتو الدولة الدعم، عطاتو 600 درهم الا كانوا عنده مثلا ثلاثة الوليدات، وغادي تزاد هذيك 600 درهم لان واحد العامين غادي تولي 900 درهم. اذا هذا راه حق اي واحد كيقول لكم سعايه ولا شي حاجه، هذا راه حق ديال اي مواطن عطاتو ليه الدوله. تعويضات ديال الوليدات الصغار ولا دعم ديال الوليدات الصغار، دعم ديال الناس الكبار، ولا دعم ديال المنحة جزافيه. الناس جالسين كبار مثلا اكثر من 21 وما خدامينش وجالسين في الدار، الدولة خرجت لهم هاد الفلوس، واخا هي قليله، هي راه قليله، خاصنا نقولوا حنا انها قليله، ماشي نقولوا انها حنايا هذه. المهم الله يهدي عباد الله وصافي. المهم هذا راه اي واحد كيستافد من الدعم، هذا راه حق عطاتو لك الدولة وحقك، حقك هذا ما فيه حتى شي حاجة وما تشك حتى شي حاجه، وحتى واحد ما يحقر راسو، لان هذا حق ديال الدوله. دابا حتى الموظف ولا مثلا واحد خدام في واحد الشركة وبغى الزيادة مثلا ديال 200 درهم وديال 500 درهم، واش نقولوا ليه راه انت كتسعى 500 درهم؟ لا، حق هذاك سيد خدام وبغى يزيد من حقه. مواطن جالس في الدار ما خدامش والدولة خرجت واحد الدعم، راه خاصو يقلب عليه باش يستافد منه لان حق ديالو. بالنسبة للدفعه ديال شهر 6، خلينا من هاد الناس البلباله، غادي ندوزو للدفعه ديال شهر 6. لحد الان راه ما كاين لا تسبيق لا والو، راه غادي تكون فوقيت حتى الاخر ديال شهر 6، 25 في الشهر ان شاء الله. دخلوا المبالغ المدفوعه وشوفوا تما واش كاينه، واش دازت لكم، ومن الاخر شهر 6 سير البنكه ديالك تسحب الفلوس ديالك. الا كانت شي حاجة جديدة راه غادي نحطها لكم في الفيديو هنايا. بالنسبة للدعم اللي كيقولوا الناس راه الدعم غيتقطع، الدعم راه غادي يبقى دائما الخوت، راه الدعم كاين بالحوايج الاخرين اللي جايين لقدام في الحماية الاجتماعية. الاجتماعية غادي يجيو لقدام، اما الدعم راه غادي يبقى وغادي يتزاد. راه اللي كيتشدوا المنحة الشهرية، اللي عنده مثلا ثلاثة الدراري كما قلت لكم كيشد غير 600 درهم، واحد عامين غادي يشد 900 درهم، donc راه الدعم غادي يبقى. اذا هادشي اللي كاين بالنسبة للفيديو، كنتمنى انني شرحت لكم ووصلت لكم المعلومة كي هي، وشكرا لكم على ال partage، على les j'aime، على الاشتراكات ديالكم، والله يوفق الجميع والله يسر الجميع.